الله تعالى بركته معكم اليوم في قناة أيوب. اليوم سنلعب لعبة القط ضد الكلب. يجب أن أربح ومعكم رائد. أنا هو الكلب وأنت القط. يجب أن أربي على رائد. رائد معنا اليوم. ميو. سوف ترى يا رائد أنت اليوم. أنا نسيتك في اللعب. أنا أعلم. أرأيت ضحكتي كيف؟ لهذا اخترته. أنت بعيد عليك. هيا وي سوف أخش قليلا. إنك لا أرأيت ماذا؟ سوف أقيمك جيد. هذا شارة. ضحكت كل مشعوذة. نعم. وي نعم. انتبه للريح يا نوب. الريح كي كونزرك شمعنتها الزرقاء في جهة. دقيقة أخيرة في الراس ولا أروع جول. يا راموس يا راموس. راموس سددها وبالراس وجول على طول. أيوب يريد اليوم الفوز في سانتياغو برنابيو ولا يستسلم حتى آخر دقيقة أمام برشلونة. أي يا رايد أيا تسديدة ولا جول. أيوب بابا لا يستسلم أيوب ومات في 9 دقيقة. الوقت الضايع. أيوب يسجل بقى له التعديل وجول. بداية المباراة بفوز رايدالو وخسارة أيوب. لا بأس يا ابن النفيس. قلت لك عالج الكلب الطومي أو لا أعلم ما اسمه. عالج. إيه؟ لماذا هل أنت تخاف؟ علشت يا كلب لا للتنمر. يا كلب لا للتنمر. لا خليني أسحب. تريد الضربة لا بأس. في الراس يا حبايبي. يا ابن سينا علي صديقنا الكلب لأنه مريض. التنمر غلبه. قطة غلبته. الأخبار العاجلة. قطة غلبت قلب كلب. لأن ابن سينا لم يريد معالجة الكلب. صحيح أنت حبست لنا فقط في ابن سينا.
من مرض الكلب، لأن الكلب ذهب إلى الماما ويبكي عندها ويشكي لها: أنا لا أريد حقنة الكلب لأنني أخاف من الحقنة وأنا لست مريضا، يجب أن أنام وغدا سأرتاح، واليوم سأخسر أمام القطة، واليوم سننهي حلقتنا وأخبارنا بالقطة غلبت الكلب، وسلة مهملات ضربت الكلب ومات، والكلب لم يريد أن يعالج نفسه. حرام حرام يا حبيبي، الكلب يريد أن يستسلم والقط يغلب. لا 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 للتنمر يا أصدقائي. هل أنهيت القصيدة؟ نعم، قصيدة جيدة. وأيوب لا يعرف اللعب، لا يعرف الاستسلام. ولا أنا لا أستسلم، ألعب على الزهر فقط. الزهايمر ليس الزهر. أتريد؟ انظر، دعني أقول لك شيئا. هذه تعطيك مقياس. حينما ترى هذه إذا توقف عند هنا. حسنا، حينما ترى الريح هكا شوف عبز عليها غير بشوية توصل لك. كيش كيما هذه بشوية؟ لا، هذه فري فور. يعني استغليت دروك أنا غادي نزيد عليها شوية. حلقتنا اليوم في الألعاب العشوائية وفلي باج المتشرد غلبني. أوقف علينا هذه الرقصة. وننهي أخبارنا اليوم مع قصيدة أيوب الجميلة. ننهي أخبارنا قصيدة أيوب مع خسارته والاستسلام هو الوسيلة الوحيدة لحل النزاعات. نعم، والتنمر. انظروا، لقد كان أيوب. دعوني أخبركم حكاية. أيوب قل الأغنية لا تعرفها. في يوم من الأيام كان شخص يدعى أيوب وحيدا، كان يتمشى في الغابة إذ صادف قطا جميلا. قال للقط: ماذا تفعل هنا؟ قال له: أنا أتنمر عليك. فحزن الكلب وذهب لأمه صارخا وقال لها: لقد تنمر علي وقال عني سبيكة. فيا شباب، لا تؤذوا مشاعر الناس ولا للتنمر، ومع السلامة. لا، ليس مع السلامة. أنا لست سبيكة، أنا شمندرة وشفلارة. إنك سميكة أو سبيكة، أنت سمكة شبوطية، أنت سمكة الشبوط التي تتنفس بالغلاصم. اليوم نفتتح درسنا اليوم مع الشيخ أيوب في الأحياء. انظروا، إن الأسماك تتنفس بالغلاصم. لقد عدنا. قطع علي رائد وضربته وإنه يبكي. إنه يبكي، ضربته. لقد ذهب إلى المستشفى وانكسر من يده. ونفتتح الآن أيضا الأسماك تتنفس بالغلاصم. لديها 4 غلاصم تتنفس. تنام، تأكل، تنام، تأكل، تتكاثر لا، انتظر، نسيت شيئا. وتتم المبادلات الغازية التنفسية. تذهبوا إلى المرحاض. انتظر. ونسيت أن تذهب إلى المرحاض. لا، نعم، وقد ضربته مرة أخرى إنه يبكي. قال: سوف يخرج من البيت. إنني أيضا تتنفس بالمبادلات، تقوم بالمبادلات الغازية التنفسية من حيث هذه الغلاصم، وتتنفس المزوج بالأكسجين المنحل في الماء، وتقوم بطرح غاز أكسيد الكربون. ومع السلامة. مع السلامة. دمتم في أمان الله. لا، لن ندوم في أمان الله. سأذهب إلى المرحاض وسأعود. وتقوم بالتكاثر.